مرحبا بكم عند ياكورال. اليوم درنا وصفة صحية 100% à base de fromage ياكورال. نديرو des croquettes de pommes de terre. الحاجة الأولى راح نوجدو la farce تاعنا اللي راح نديروها. وجدنا هذه la sauce à base de fromage ياكورال، هذه صوص الثومية. البطاطا تاعنا كيفاش درناها؟ غلينا البطاطا، درنا لها شوية تاع الزبدة وشوية تاع الملح، خليناها حتى غلات. من بعد كي طابت صفيناها مليح، حطيناها، درتها غير بال batteur، رحيتها. ومن بعد زدت لها مغرفه زبده، حبه بيض، مغرفه تاع فرينه، شوية تاع la levure، وزدت لها bien sûr fromage ياكولا. درنا les boulettes. بعد ما درنا لهذوك les boulettes درناهم في الفرينه، زدنا حطيناهم في البيض، وزدنا حطيناهم في la chapelure، خليناهم ارتاحوا في الفريجيدير مده نص ساعه، ومن بعد خليناهم بزيت سخونة. les croquettes تاعنا راهم واجدين، درنا لهم شوية تاع la sauce الثوميه اللي كنا حضرناها، ودرنا les croquettes تاعنا.